تكريم الفائزين في المسابقة، وهم: أولاً الفائزون في الفرع الخامس، وهو حفظ 5 أجزاء متتالية مع حسن الأداء والتجويد. فاز بالمركز الخامس براء الزعيم من جمهورية البرازيل الاتحادية بمبلغ 45,000 ريال. بينما حاز المركز الرابع ناصر شاني خان من جمهورية مدغشقر، وحاز مبلغاً قدره 50,000 ريال. بينما المركز الثالث كان من نصيب محمد إمداد إياس محمد من جمهورية سريلانكا الديمقراطية بمبلغ 55,000 ريال. أما المركز الثاني فقد فاز فيه شاكر سيخ فأسوب من مملكة تايلاند بمبلغ 60,000 ريال. وفاز في المركز الأول ثوريا ناونغ من جمهورية اتحاد ميانمار بمبلغ 65,000 ريال. الفائزون في الفرع الرابع، وهو حفظ 15 جزءاً متتالية مع حسن الأداء والتجويد، فاز بالمركز الخامس شاين هتيت من جمهورية اتحاد ميانمار بمبلغ 110,000 ريال. بينما فاز في المركز الرابع عبد الهادي عبد الحليم شيخ دية من الجمهورية العربية السورية بمبلغ 120,000 ريال. أما المركز الثالث فقد فاز فيه ميربيكوف موسى من جمهورية قرغيزستان بمبلغ 130,000 ريال. وفاز بالمركز الثاني همام مصطفى زريغان من دولة ليبيا بمبلغ 140,000 ريال. بينما فاز بالمركز الأول في الفرع الرابع محمد زكريا من جمهورية بنغلاديش الشعبية بمبلغ 150,000 ريال. الفائزون في الفرع الثالث، وهو حفظ القرآن كاملاً مع حسن الأداء والتجويد، فاز بالمركز الخامس محمد حسبي الصديق من جمهورية إندونيسيا بمبلغ 160,000 ريال. بينما المركز الرابع حازه عبيد حسين من المملكة المتحدة بمبلغ 170,000 ريال. بينما المركز الثالث كان من نصيب شيخ محمد محمود الحسن من جمهورية بنغلاديش الشعبية بمبلغ 180,000 ريال. أما المركز الثاني فحازه محمد الهادي الغربي من جمهورية تونس بمبلغ 190,000 ريال. بينما حاز المركز الأول في الفرع الثالث ناجي عطية بن سليمان من دولة ليبيا بمبلغ 200,000 ريال.
الفائزون في الفرع الثاني وهو حفظ 15 جزءا متتالية مع حسن الأداء والتجويد، فاز في المركز الخامس محمد مرافع عبد الله من جمهورية نيجيريا الاتحادية بمبلغ 220 ألف ريال. بينما المركز الرابع حازه أحمد بن حامد السهلي من المملكة العربية السعودية بمبلغ 235 ألف ريال. أما المركز الثالث فقد حازه بدر ساند مشعل من مملكة البحرين بمبلغ 250 ألف ريال. أما المركز الثاني فقد حازه فتال زكريا من جمهورية الجزائرية الديمقراطية بمبلغ 275 ألف ريال. بينما حاز المركز الأول عمر بن عبد الله بن محمد الصبيح من المملكة العربية السعودية بمبلغ 300 ألف ريال. الفائزون في الفرع الأول وهو حفظ القرآن الكريم كاملا مع حسن الأداء والتجويد بالقراءات السبع المتواترة من طريق الشاطبية رواية ودراية، فقد فاز في المركز الخامس عمر فاروق من جمهورية الكاميرون بمبلغ 325 ألف ريال. أما المركز الرابع فقد فاز فيه عبد الله بن أحمد المطوع من المملكة العربية السعودية بمبلغ 350 ألف ريال. بينما فاز في المركز الثالث في الفرع الأول قاصييف رسول بيكوفيتش من جمهورية قرغيزستان بمبلغ 400 ألف ريال. وفاز في المركز الثاني عبد الكريم رجب آغا من الجمهورية العربية السورية بمبلغ 450 ألف ريال. أما الفائز في المركز الأول في الفرع الأول فهو عبد الرحمن بن مختار بن أحمد محمد من المملكة العربية السعودية بمبلغ 500 ألف ريال. فيما يلي يسر معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بتقديم درع تذكاري لسموكم الكريم. كما نستأذن سموكم الكريم بصورة تذكارية مع المتسابقين.
ختاما، شكرا لكم صاحب السمو هذا الحضور وهذا التشريف، شكرا لكم أيها الحضور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. खुश आमदीद। अफजल अहमद ऑफिशियल।